Sunday. تمام. مثل هيدي، بتعرفي هيدي الكنبيه اللي بضلها تهز هيك؟ بكره Sunday. Okay، Monday لكن. بتعرفي شو عملت لي على راسي؟ Frame. عملت لي احمر على راسي كله من وراك، عملت لي. لا اطلع هيك لفوق، برد برد برد. وقفي وحاكيني، وقفي وقفي هون وحاكيني. ايه ماما، ليه بقى؟ وقفي وحاكيني. لانها اكيد. وقفي وحاكيني، ما عم نلعب. وقفي وحاكيني، وقفي وحاكيني، وقفي وحاكيني، وقفي وقفي وحاكيني. سارة سارة. انت معنا بكره؟ ايه نفسه المشهد معنا. سارة. وين ليان؟ ليان؟ على فكرة ما بتسكر. شبك شبك؟ شوفي ليه دائما لازم تخلص بزعلة؟ شوفي شوفي شوفي. بقيتي عم بمزح معها؟ مين هي؟ ياسمين. مين انت بالاصل؟ شو اللي صار؟ أنا زعلانة. مين انت لتسألني انا ليش زعلانة؟ شو دخلك؟ شبك؟ شو دخلك؟ دخلني. لا لا، ما دخلك ابدا. دخلني. لا ما دخلك. لا دخلني. لا sorry منك. شبك؟ ما دخلك. شبك؟ ما في شيء. ما في داعي تخلص كل يوم زعلة. ياي اشعر بدني، اشعر بدني. انت لازم طيب، ما تشوف، بمزح انت كده. لازم تشوف التطليعات اللي اكلتها انا. عرفت شو؟ انت بس لازم تنحط بهذا الموقف تبع. تطليعات شو؟ ما بتنتبه، ما انت كثير حسيت؟ بهمك العالم؟ ليك مين عم يحكي؟ كثير بهمك العالم؟ والله بتتذكر قبل ب5 دقايق انا شو كنت عم حاول ساوي وعم انت شو عملت؟ عم بعدين انت هيك ساويت لا معه؟ مو مشان شيء، انا قلت لك لا شعوريا رجعت لرجع القلم وارجع لعندك. خلص خلص، عيب عيب عيب، واللي عم اسكت. بعمله انا مبين انه كنت خلص عيب عيب، اسكت عن جد. انت اللي عيب، ما بصير تزعلي من هيك قصة. انت كلك على بعضك عيب، كلك على بعضك عيب تكون بحياتي اصلا، وعيب انه انا اتعامل مع شخص مثلك بلا احساس وجبان وبلا اخلاق. هيك لاخر شيء، هيك هيك توصلت لهذا الحل. لما انا بنت بتشوفني انه كل يوم بتضايق 3 4 مرات من ورا حركاتك وانت ما بتحس، ساعتها انت بتصفي واحد بلا اخلاق. ليش عم تقولي انا بلا اخلاق؟ ليش ما عم تقولي انه انت عم تفهمي شغلات غلط؟ انا عم بفهم شغلات غلط؟ ليك ما عبالي ابدا افلت على ال TV، عن جد عن جد خليني ساكته احسن. ماشي؟ سمعتي هلا شو حكيتي معي؟ والله لساني بعدني لهلا ساكته. ليك بكره لما بتشوفني هيك كريم حاملني هيك تحت رجلي وعامل لي هيك على قفاي، ماشي؟ ساعتها تعال لا تزعل، okay؟ وهلا بس عندي كلمتين، هو انه انقبر من خلقتي لانه مو طايقة اشوفها، بس بس يعني، وما بدي لا اسمع صوتك ولا شيء. ايه كثير رح تغير شغلات. والله مين قالك انه انا عتسايل معي؟ طيب okay، تصبح على خير. يا اهلا وسهلا.